السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. أنا عايزة أكلمكم على إيه؟ على تقليل البيض، إن الفرخ ما بتبيضش في الشتاء. طب ليه؟ إيه الفرق بين الصيف والشتاء؟ درجة الحرارة. خلينا متفقين حاجة، إن درجة الحرارة هي اللي بتأثر على البيضة، على اللمبة، الإضاءة لازم تكون للفرخة على طول. هي اللي بتكون البيض، بتساعد كأنه فيتامينات، فيتامين د بالنسبة طبعا عشان مفيش شمس طبعا في الشتاء، فالبيض بيقل، ومفيش تدفئة برضه بيقل. خلينا متفقين إن البيض مادام العنقود البيض سليم، يبقى هينتج لنا ايه؟ هينتج لنا البيض كويس، لأن تكوين البيض ده عامل أساسي بتاعه ايه؟ الحرارة، درجة الحرارة، اللمبة. فاحنا والاكل كويس اهم حاجه. ما تجيش ست البيت عندها اكل بيت ياما وتحطه للطير، لا. اكل البيت بيعمل دهون للفرخ، ومتقدرش ان الفرخه تبيض، بيعمل زي دهون ياما في المكان البيت، ومتقدرش ان الفراخ تبيض. فخلينا متفقين ان احنا ناكل كويس، واهم حاجه البروتين يكون كويس، وبلاش الدهون. نسبه الدهون للطير غلط، بتمنع الدهون، بتمنع البيضة ان هي تنزل، وبيتحاش عندها البيض، ومتقدرش ان هي تبيض. فبالتالي بقى البيض بيتحوش عندها، والفرخة تبدأ تاكل وتخس، تاكل وتخس، وما تقدرش. وممكن في لحظة مفاجأة تلاقيها ماتت، ممكن تروح تشرحيها تلاقي ان هي البيض عندها متحاش كأنه عامل زي البيض المسلوق. وان عجبكم الفيديو دوسوا اشتراك وفعلوا زر الجرس، ولايك حلو منكم، وتعليق حلو منكم برضو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.